So hi، كيفكم؟ So اليوم الفيديو راح يكون عن روتين اخر يوم بالعطلة. So مثل ما بتعرفوا نحن اخذين عطلة تاع دراسة السنة، واليوم هو الاحد واخر يوم، وبكره حنبلش دوام عادي. ومثل ما شايفين اكيد حراجع دروسي بالعطلة، اكيد حليت كل البطاقات وعملت الانشطة، بس ضل عندي الحفظ خليته للاحد لانه ما عندي كثير، بس عندي عربي وبيولوجي وبس. عندي نشاطين، نشاط math ونشاط biology. ال biology مش حقدر افرجيكم عليه لانه هو group، ال math حفرجيكم عليه بس مش كتير زعبط، بس انه عن جد والله ضلتني كتير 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 لحتى عملته. Okay، so هيدا هو هون عاملين rectangle مثل بيت وفوق triangle، وهون زينا شوي بالشجر وعملنا طريق parallel barn و rectangle و square و circle. كل شي اخدناه هيدي السنة قلناه بالنشاط. وهلا خلصت من العربي كله ورجعت، وهلا بدي بلش بال math. Math عنا هيدي البطاقة نحلها، حليتها كلها، اخذت معي 6 صفحات، حفرجيكم. Okay، وهلا خلصت math، حراجع science، biology، chemistry، physics. Okay، وهلا بدي بلش English عشان physics، chemistry، biology خلصته. يعني بدي اقرا القصة وحل البطاقة الاسئلة على القصة. هلا انا قريت القصة بس حارجع اقريها واتاكد من الاسئلة اذا صح. وعندي نص حفظ بالعربي وحفظ بالبيولوجي، هلا حراجعهم وبخلص كل شي. راجعت الحفظ وضل معي شوي وقت، فعم فكر ادرس دروس الجمعة، يعني مثل تربية، جغرافيا، تاريخ. Okay، so هلا خلصت دروسي ورايحة اصلي، وهلا حساعد الماما بالغداء عشان عم نشوي. وهلا البابا عم يجهز اللحمة بدنا نشويها. اطيب لحمة بختاكلوا هلا. وهلا بعد ما شكينا اللحمة، هلا بدنا نشك البندورة والبصل. أطيب شي البندورة والبصل بالشاوي. هلا بتشوفوا ولا لحمة ولا شاوي. وهلا بدنا نلعب جانجا. انت متوصل انا ببلش؟ لا انت بلش. Guys، حوقعها، زمطت. يلا زبطيها، انت نزعتيها انت. لا مع بعض بالغلط. بالغلط. يلا واحد واحد. هلا مرة أنا خسرت ومرة هو خسر، هلا بدنا نلعب الأخيرة. أنا هلا اللحمة صارت جاهزة. لايكو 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 لايكو. هي البندورة والبصل. وهلا بدنا نهرم اللحمة. هلا بتشوفوا ولا لا؟ وهلا من بعد ما خلصنا غدا وهيك أذن العشاء، فحروح صلي واتحمم وهالقصص، وما تنسوا تعملوا subscribe وهيك، وبيكون خلص الفيديو. Good night و bye.